كما شفتوا في العنوان، هل الذكاء الاصطناعي خطر ولا فرصة؟ شوف بعينك. حسب تقرير صدر عن بنك الاستثمار جولدمان ساكس الأمريكي، فإن الذكاء الاصطناعي يمكن أن يحل مكان ما يعادل 300 مليون وظيفة في العالم بدوام كامل خلال الفترة المقبلة. طبعا هذا يشكل تهديدا لملايين الوظائف حول العالم، 300 مليون وظيفة حسب التقرير. فإن السلام عليكم جماعة الخير. اليوم جبت لكم موضوع راه داير حالة في العالم، الذكاء الاصطناعي. الناس ولات تقول راه يسرق منا الخبزة، بصح واش هي الحقيقة؟ الذكاء الاصطناعي ولا AI راه يتطور بسرعة خيالية. كاين تطبيقات تكتب مقالات، ترسم، تخدم فيديوهات، وحتى ترد على الميساجات. خدمة كما خدمة الصحفي، المصمم، والله حتى الأستاذ راهي مهددة. بصح في نفس الوقت راهو يفتح بيبان جديدة نقدر تستعمله باش تطور مهاراتك، تزيد الإنتاجية، وحتى تخدم فيه في مشاريع تربح منها دراهم. في خلاصة الأمر، ماشي تهرب من الذكاء الاصطناعي، بل تعلم كيفاش تستعمله لصالحك. قولوا لي في الكومنتار وش رايكم، هل نتوما تخافوا منه ولا راكم حابين تستغلوا الفرصة؟